قولي. مخابرات. انا مو متفق معك وقت بتبرك وبتحفظ ما يكون معك شيء بينهي عن حفظ طاول. ايه بس انا ما معي شيء يلهيني. والله بلشنا نكذب. طالع اللي معك، طالع كمان، طالع طالع. ولك طالع، كل اشحذ منك شحاده. يخرب بيتك، ولك ايش تعمل فيهم كلهم؟ حفاظ. يلا يلا. ولك انت شو انت؟ ما بتتوب، ما بتكن، ما بتقول عيب، بدك بس تنتهي فيها عن الحفظ؟ حيوان! يو حبايبي، اليوم جبت لكم برنامج اذا حدا حاول يفتح رمز تليفونكم وما عرف، هذا برنامج بيلقط صورة وشه مباشرة وبيفرجيكم من هو. برنامج نحن بحاجة له صراحة، حملوه من اول تعليق مثبت مجانا.